السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا فيديو جديد. غنشارك معكم طبق ديال الدجاج. عندي هنايا دجاج وعندي العطريه، البزار، سكينجبير، الخرقوم، الملحة، الربيع، القزبر ومعدنوس، الثومه، الحامض مصير. نحيد له هذيك العلفه ديالو وغادي ندير غير هذاك اللب الدخلاني. غنزيد عليه شوية د الماء باش نخلط هذيك التشرميله. غنشرمل هاد الدجاج، غندخل هذيك التشرميله في الفخيدات هكا وفي الجناب. غنجيب واحد الخيط نعقد هذوك الرجيلات. دابا غنديرو في الكوكوط، غنقفل عليه، غنرويه، نديرلو غير شوية ديال الماء حقاش الدجاج دغيا كيطيب. عندي هنايا فلفله ومطيشه غنديرهم يتشواو باش نصايب بهم شلاضه. عندي هنايا بطاطا فريت، هذا الخيار، الخيار نقرضو على شكل طولي، غنديرلو شوية د الملحة. عندي هنا ال dessert، العنب والتفاح. هذا الفريت كان قليل فريت، هذه فلفله مع شوية زويته بلديه والملحه، هذه مطيشه حتى هي شوية زويته بلديه والملحه. دابا الدجاج ديالي بعد ما حمرته في الفران دهنته بالزبده ودرتو تحمر، نصب عليه هذيك الدغميره وغنزيد عليه الزيتون، الزيتون ديال الدار ماشي ديال السوق، صايبه على يديا. وغنزيد عليه الفريت وهذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالي. تبارك الله عليكم.